مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم مع بعض رح نعمل شكشوكة بالبيض بطريقة سهلة واقتصادية وسريعة بنفس الوقت. إذا حابين تعرفوا معي الطريقة كملوا معي بالفيديو. أول شي رح أبلش معكم بالمكونات. رح نحتاج لزيت زيتون، لجبنة الموتزاريلا، لبيض وفليفلة وبندورة وبابريكا وملح. طبعا جميع المكونات بالمقادير رح أحط لكم إياهم بصندوق الوصف. أول إشي رح أجيب معي مقلاة، رح أحط عليه زيت، ورح بعد ما يحمى عندي الزيت رح أضيف عليه البندورة وأملحهم. بعد ما أضيف البندورة وتستوي عندي شوي بأضيف الفليفلة وبحركهم كتير منيح. بضيف عليهم البابريكا وبخليهم يتسبكوا مع بعض. بس أحسهم إنه استووا شوي بضيف عليهم البيض وبحرك البيض. بعدها بضيف عليهم الجبنة الموتزاريلا وبغطيهم لمدة دقيقة. بعدها بنزينهم وبنقدمهم. إذا عجبتكم الطريقة يا ريت تخبروني بالتعليقات، وخبروني كمان شو بتحبوا نعمل بالفيديوهات الجاية. وإذا عجبتكم الطريقة وجربتوها كمان خبروني، وألف صحة وعافية على قلوبكم. سلام.